هل يفعلها البطل يا ترى؟ توكي الحين محطوط بسيناريو البطل. البطل من جد. خليك player 1. ايوه. توكي في سيناريو البطل. بطل. بطل الانمي، بطل الانمي. بطل الانمي، كل الناس تشجعه. انه ال underdog. ومدار الشرير ironically. Twist فعلا إنه كان العكس. توكي player 1 ترى. لا، شاف مدارة player 1 please. مدارة player 1. مدارة بلوكس، كون انت player 1 عشان اماكن الاسامي. وائل قاعد يسوي لنا photo bomb. ويلو. خلينا نشوف كيف بطل الرياض ولا ال invader؟ لا، Final Destination. شوف البطل وين قاعد يباري ال final boss. شوفه وين قاعد يباري كلامتي، قاعد يباري ديستركشن، قاعد يباري. تدري عاد هذه اول مرة يلعبون مدارة وتوكي الظاهر. اول مرة؟ بطوله. اول مرة؟ حد يصلح لي. لا اعتقد باروا بعض من قبل. ما اعتقد. في tournament هذه اول مرة. Oh, there's a first time for everything يعني. Yeah. توكي ضد كلامتي. كلامتي. توكي ضد ديمايز. توكي ضد جانن في Final Destination. جانن هذا جانن صار رشيق ويسوي حركات. اي. دخل الجيم. هذا ال final boss اذا ما طلعت له السناره. Nice. طبعا الحين توكي شو اسمه بيرتاح اخيرا، في character قدامه يموت بسرعة. طول حياته قد ينقص اللي قدامه مليون عشان يموت. اوبا. اوه nice. أوه. Nice. اعتقد شوف جانن قاعد يسوي crawl لورا. والله جانن OP. سلام. والله والله كان شكلها وايد غبي. لا يوجد lag. شكلها وايد غبي بس صارت. Dash attack على ال hydrant وما يطيح. Infinite pressure. اوبا nice. سلام. الله. والله punish game. الله. لماذا تطير الطيور في السماء؟ سلام. سلام. الزبدة. احنا ترى للحين ما احنا متفقين هي زبدة ولا جرس ولا ايش بالضبط. شوف هي جرس بس مو متفق عليه. هي انا اعتقد انها زبدة يعني. مو انا بقول شيء، انا بقول شيء، اسمع ال reasoning حقي. هو يطلع فواكه وخضروات واكل. ايه فهمت؟ وهذه زبدة عشان تكمل اللستة، فهمت؟ بعدين المفتاح مفتاح الثلاجة، قفل الثلاجة. زين وط ال galaxy هذا مجرى الغاز البارد. لا لا، وهو قاعد يطلع من الثلاجة. نسيتها اسف. لا ال reasoning حقي flawed طلع والله. سلام. هم صح. هذا مال توم وجيري. اوبا nice. والله صادم fair. ذبح fair اخر شيء. يلا يا توكي وين ال coach؟ ال coach ما في coach خلاص. يا coach. طبعا عقب ما كوتشتوه على SSS طبعا. JK شباب، لا احد ياخذها seriously، احنا قاعد نسوي banter. حق اللي ما يقدر يفهم sarcasm. Yes. لا ترفعون علي قضية please. Okay. لاحظ ان مدرة مو قاعد يعني مو مخليه براحته. ايه. العادة تلاحظ وش توكي لما يلعب يرتاح انه ينزل دائما ال hydrant عليك على راسك. ايوه. بحيث انه يعني يقدر يسوي landing كويس، فوش يسوي مدرة؟ مدرة يخليه okay يسوي perfect shield، ينزل من تحت ال hydrant ويعطيك back air. ايوه. ف perfect punish الصراحة ما شاء الله. Nice. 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 اوه، hydrant combos، قلب الهجوم. شوف الحين. اوبا، مخادعه. الحين بعد ما خلصوا من ال phase الاول راحوا حق المرحلة الثانية مالت ال phase الثاني مال ال final boss. حق جانندورف تحول. شوف، عادة ال final boss يكون يعني عنده rhythm. تقدر تصيده وتفوز عليه، بس صعب هذا ال final boss، صعب انه ال rhythm ماله unpredictable. ومرات هو يتعلم ال rhythm مالك فتصير اصعب. ايه، هذا final boss قوي على حده. ولا jab jab ولا jab jab. Nice. سلام على. الله الله. شفت؟ بطل بالونه، منو بطل بالونه؟ توكي هو الفايز. توكي، بس توكي فايز. اوبا. توكي كلاعب احسن من مدارة خلاص، لانه بطل بالونه. بطل بالونه. ال neutral وقدر انه يكمل لعب. That requires dedication, skill and knowledge of the game. Nice back air، nice back air، احسن تعليق هذا. حلو ال up air ات، pressure حلو. الحين الحين تلقى مداره حذر لانه بيموت. اي. تلقى لما يشيل ال rage بعدين يبدا يهاجم. اوه. جرس. اوبا، اوه، nice. شلون مات من nair؟ والله مات من nair، اعتقد مع كل ال rage. اعتقد DI، اعتقد DI، اعتقد كان DI تعبان. But I'm not sure، don't take my word on it. هاك المفتاح. المفتاح. افتح الطريق الى الفوز. نعم، ها شرط طيارة. اخي احس ان مدارة طق ال hydrant مليون مرة ولا طارت. 14. هذا ال fair اللي تطق 4% و2% وما شنو مع كل طقه. يبغى لك 4 في 14 كم؟ يبغى لك 7 6 ما ادري كم؟ 5 اقل. طق. ما اعرف الرياضيات. اول شيء 4، بعدين 3، بعدين 2، بعدين نص. Nice. ودي حلو يا اخي، ال ledge trapping خرافي. ودي اشوف يعني اليوم الحياة عايش في ال ledge محكور. Nice nair. ودي اشوف اليوم اللي مداره يقول تدري شلون، screw this shit، ويطلع off stage عشان يسوي edge guard. ودي لا لا، أشوف ما هذا. يطلع. ودي اشوف مرة واحدة بس in his Smash 4 career. Nice، شوف ال cross up مرة ممتاز. إيه. Fair nair cross up ممتازة. سلام سلام عليك. ايوه. قلب الهجوم. والله قلب الهجوم بغى. قلب الهجوم. حلو ال landing على هذا ال platform. جابه. اوه اوه. سلام. ما يطلع ما يطلع ما يطلع، ما يطلع. يقعد ledge trapping ما شغال. يطلع. راح اطقك nair و bair و fair وهذا ولين تموت. لين تموت. أوه. لين تموت على 200. سلام. اوه، سوى ال junk عليه بس ما قدر يلحق. قاعد يستعمل glitch شباب، disqualified. Disqualified. ها اوبا اوبا، hydrant. اوبا، Star Racer. لسه عايش. 150 150 140، وشو هذا؟ اخ قلبي، قلبي الصغير لا يتحمل. كثر كثر. قلبي الصغير لا كثر. يتحمل. نصر القتل. 1-0 حق مادرة. 2-0. 2. ايه. 2. Oh shit، توكي يا بطل، يا الحين وقت ال comeback. بس. الحين ال main character هذا سيناريو. Top 10 انمي. الحين ال protagonist scenario، الحين الجاريسو. Okay. دائما. ابا سكة من نصها. بس down throw بس فيش. سلام سلام سلام. اوه بس انا اختيار حكيم انه يستخدم ال hydrant. نعم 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 نعم. والله شلون يلعبون شي، والله ما ادري. ما شاء الله movement و reaction و awareness. ترى شوف Perfect. اي perfect shield وروح ورد وطلع item وصد ووخر وسوي recovery وسوي ledge. ما شاء الله ما شاء الله. Okay. انا اتعب اسوي jab jab jab، افكر وايد. True combo، فهمت؟ اكمل ال jab ولا ما اكمل ال jab؟ شي. Okay، nice، off stage الان. لا، ما راح يطلع off stage، ما راح يطلع off stage. طلع off stage. طلع off stage. سلام. Is the final boss learning؟ والله خلاص، سويت له coaching. طلع، شوف، طلع off stage، خرع البطل انه ما توقع new tech. اي، جديد هذه، اوه. مفتاح الفرج. سلام، طبعا عليه فراوله، اول مرة اشوف فراوله. سلام، perfect grab. الله، back air، لان desperate desperate. الله، nice. حلو ال down air. ايه، اول down air بال set كله. تسويها؟ لا، مو grab. ممكن فيها ترى. البطل، فيها البطل، كمان، البطل. فيها كمان. كاهو كاهو كاهو. ال plate armor. سيناريو البطل هذا، مفتاح الفرج راح. اوه، والله بغى يسويها الاخير، والله ردها. شم ريولي. ردها شم توكي. ريولي. كان يبغى سماش. قلب الهجوم. قلب الهجوم ولا سلام. والله ما ادري ايش اقول، لعب حماس. سوى جهاز بس. Day 1 سماش 4. سوى سماش بس، ورا ما سواه بسماش ولا شيء زي كذا، ما ادري او خلينا نشوف ايش بيصير. قلبي الصغير لا يتحمل. سلام. الله عليك. حلوة حلوة حلوة. الله عليك، سوالف يوتيوب، سوالف يوتيوب. مدار قال لا لا، مستحيل مستحيل، ما يسوي combo يوتيوب، ما يسوي combo. سوى combo يوتيوب. شلون الحين؟ 2-1. 2-1، سيناريو البطل. راح الوحش الاخير راح. سيناريو البطل. راح مرحلته، راح شيكفل. Ultra Instinct. شفت ال turn around jab؟ مرة ممتازة كانت. شو يسمونها؟ Turn around jab، سوى dash. إيه. Dash jab. سلام سلام عليك، اوبا اوبا، hydrant. قلب الهجوم. سلام، ال grab. الله. ويلي عليك يا توكي، يا ويلي، ويلي عليك يا بطل. سلام، لاحظ انه غير هذا ال timing حق ال get up حقه. ايه. اوبا اوبا، ال hydrant، شلون يطق ال hydrant من ورا ظهر البهلواني، والله البهلوان. اوبا، settled، nice nair. تخيل لو واحد جاي لك على ايام انت صغير قاعد تلعب باك مان، يقول يقول لك باك مان. راح تشوف باك مان عنده ريول وايدين وعيون وراح يتهاوش مع Princess زلدا مالت Legend زلدا، هل كنت راح تصدق؟ ابدا، ما كنت اصدق ابدا. شلون ضربته؟ غريبة. Hitbox ات ساكوراي. Yes. الهوا حاشه صح؟ اي. Okay. Nice nair. الله الله. أوه، ال read. شو ال read ال read، والله البطل قاعد يسوي read، البطل قاعد يسوي read. اوبا. ولك. ولك، شنو هذا؟ حلوة، لاحظ انه مشى ويتركه. Okay زين. سلام، رار back air اخذت من ال stock الاول. اوبا اوبا، تشت. الله. Nice nice. ميتي. تبي تغبي ورا ال hydrant يعبي، فهمت؟ قلب الهجوم، hydrant. كابتن hydrant. اوبا، shield، خلص shield يمه. سلام. هو هكر. هكر وين النجم هذا؟ اوبا. Bouncing fish. الله الله الله. اوه. قاعد يطق ال hydrant من الصبح. يا رب هذه يتحرك، أبغى يتحرك ال hydrant. 2% 1% 1% 2%. يا أخي أحب صوت شيك لما تقول اي صوت لا يحوشك. nice jabs. لا يحوشك بالمظله. لا الجرى. بغى يجيبه والله. سلام، استخدم ال hydrant. سيناريو الأبطال، سيناريو سلام. الأبطال. حذف مفتاح الفرج ولم يأتي الفرج. اوه nice nair shield. اوه قاعد يستخدم ال hydrant ما درى. ليش ما طقه؟ سلام air dodge. اوبا. أوه. عايش. اوه سلام عليك. سلام حلوة. اوه سلام. الله، سيناريو البطل قاعد يصير. اثنين. سيناريو البطل قاعد يصير. wow 2 2. 2 2 2 2. وش احنا ما حاطين winners final من الصبح، احنا قاعدين نحط حاطين شيء غلط. losers queue. والله اعذرونا يا جماعة، winners final هذه. WF، بس حط WF. لاحق لاحق لاحق، خلينا نشوف ال game. شنو هذا؟ ايوه لا مو underused. اي شيء اي شيء اي شيء بس. والله يمدي، والله يمدي يحط والله احنا قاعدين نكتب هذا صار طاقة 75 متى؟ ولا البرتقاله حكر على ال ledge، حكر شيك على ال ledge. سيناريو البطل قاعد يتحقق. شالوا مجاهدين اللي اليسار. اوبا سيناريو البطل قاعد يتحقق. اوبا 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 اوبا. ها مستر ار ايش فيك؟ والله خلاص شنو هذا؟ ها سلام عليك. قنصه؟ لا سلام. القناص الرياضي. كابتن hydrant hydrant. اوت اوه ايش صار؟ عايش عايش. hydrant combos. اوبا اوبا سلام nair. المشكلة تنسى انه مو يوشي فما تتوقع اي من جد تطلع، عرفت؟ ولا اوبا اوبا auto shield. سلام عليك. اوه شنو قاعد يصير؟ سلام عليك. شنو قاعد يصير؟ اوه شفت. اخترع اخترع عشان عليها face armor عشان كذا. okay سلام. اوه مادارا is fishing with a bouncing fishy. bouncing fishing with a fishing. الله. okay okay even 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 even. بس توكي بسيناريو البطل ليش قاعد تمسك؟ ايش قاعد تسوي؟ يمسك ال hydrant. والله لا يمسك ليش؟ اوه خل اعصاب. اوه والله اعصاب. سلام ال hydrant. ال hydrant قلب الدفاع. والله دفاع. سلام سلام. ولا hydrant. سلام nair shield. سلام. ولا مفتاح الفرج. مفتاح الفرج بس مو الحين. وش الاسواش عجيبة هذه؟ زبطت. اوف اوه والله pressure، والله pressure. سلام سلام. شلت pressure عظيم. ما شاء الله عليك يا توكي، ما شاء الله عليك يا توكي. اوه اوه سلام. طلع من ال situation. سلام عليك. اوبا اوبا ضيع ال timing. اوه عايش. ولا الاعصاب. سلام. يا سلام يا سلام. جاب. بغى ينتحر. والله قلبي والله قلبي والله قلبي. سلام. والله كانت محاولة، كانت محاولة حلوة ولكن جاء. سلام سلام. قلبي الصغير لا يتحمل. لا. عايش. اوه trade 111 110. Yes، الله عليك يا مدارة، الله عليك يا لا، لا، مدارة، لا. الله عليك. أوه، والله ما ادري clutch. أوه. No way. 3-2 مدرة. اوه اوه. اوه. تعبت. اوه. والله تعبت والله، كان والله بغى والله الذين خبنا. ليش ما نزلت من اول جده؟ ما ادري. اوه، شنو هال game؟ قلبي. قلبي، شنو هال game؟